من اشوف ابني يلعب ما يهمني اذا وقع وتوسخت هدومه، المهم عندي يقوم ويكمل لعب. مع تايت الغسيل ما فيش مستحيل. لك عبودي. لك عزب عينك يا المسخم، ابن المسخم هاي تسوي. تعال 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 يم البابا اعلمك، تعال تعال. عشان شغلت امي ودوني نروح. تلعب دعابل ليش يا ابن الفطيرة؟ اغسل انا الهدوم ويا الحصيرة. لك والله العظيم صار لي 4 ساعات انا اغسل هدوم والقاك هنا منبطح لي 180 درجة، حتى بالسواتر ما ينبطحونيش بالكعبة. يمه صدق كذب، هي هاي هوايتي. لك ادري العالم تلعب طوبة يصير لاعب ما طوبة، يلعب شطرنج يصير لاعب ما شطرنج، انت تلعب دعابل شو يصير؟ فهمني؟ يمه قل لي شو استفاد من الدعابل؟ تبعي هذا الليمن. وانت هم دباوع لهذا الليمن من يتقرمع على طيزك. تعال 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 في الجو ما اسوي لك شيء، تعال. يمه شايلة تفجر ليش؟ تدعم الجدر ما دمن؟ لك تعال تعال، شلون عندي صولي لك الا يموت. تعال تعال اعطيك اياه، تعال اعطيك. شلون صار عندي؟ صدق كذب، هم غسيل هم تتلف.